وبليده بلا ما نقول لك بليده راك تعرفها في قضية ال moto وكذا. ما يسلك منهم حتى واحد. قبيلات برك ولا غير في الطريطوار طالعين هنا في البولفار، طالعين زوج بالفيسبا فوق الطريطوار قدام الشعب هكذا يجوزوا في الطريطوار تاع الفيسبا ولا تاع ال piéton. راهي les Vespa راهم دايرين كيم يحبوا اش يحبوا، راهم يروحوا في ال sens interdit، يحقروا، يدوبليو à gauche à droite، راهم كارثة. الناس كاع تسوق بلا casque، وال casque عالميا معروف باللي يقول لك ال moto كي تسوقها بلا casque 80% ميت en cas d'accident. كاين بزاف دوك الوقت الحالي تصيبو في sens interdit يحرق في اي حاجة، شغل ما على بالوش باللي كاين ناس قدامه قدام هنايا، وهذيك كيما نقولوا 90% عندك الموت direct و10% كتعيش. هذو صحاب تفاطفهم دايرين حال، هذو صحاب les Vespa وكذا، ما عندهاش بزاف، واحد قريب دخل فيا ومن بعد كي هضرت معاه بدا يهضر في هذه الهضرة اللي خارجه المنطقة كاع تاع انسان. لازم الحكومة تكون واقفة، الحكومة لازم توقف. كاين الفاظ خاطئه خارج الموضوع يتلفظ بها لما الانسان يحاول يردو للطريق، قال يا خويا attention رد بالك وكذا، تسمع كلام ما لا يرضي. يقول لك اذا امن العقوبة اساء الادب. الانسان اللي ما او عارف روحه بلي مش راح يتعاقب مش راح ي respecter. انا واش نقول لك، الله يهدينا ويهديهم. هذا اسم خويا انا، وانتم الله يقدركم.